السلام عليكم ويا مساء الانوار. في واحده من اشهر عمليات الاسكام بيتعرض ليها السوفت وير انجينيرز، يمكن ما حدش كتير بيتكلم عنها، وانا بسميها الجوب هانتنج سكام. الجوب هانتنج سكام باختصار هي ان حد بيبعت لك سواء على لينكدين او على ايميل، يقول لك ان احنا عندنا جوب اوفر برقم مغري جدا، والستبس بسيطه والبروسيس سهله، ويعني الحياه حماده بالجنزبيل، ولكن هيطلب منك التكنيكال اسسمنت بشكل غريب شويه. يقول لك انا عندي اوريدي الكود، عايزك تبص عليه وتقول لي رايك، وتلاقيه باعت لك لينك جيت هاب ريبو. المفروض ان انت هتعمل لها كلون وترنها عندك. هيطلب منك تاسك بسيطه انك تعملها في الكود ده، وهو ده التكنيكال انترفيو بتاعك، او هو ده التكنيكال اسسمنت بتاعك. طيب لحد هنا الكلام يبان ان ما فيهوش مشكله، ولكن المشكله الاكبر بتظهر انك بتلاقي كام حاجه مريبه وغريبه شويه. انا تعرضت للموضوع ده كذا مره. يمكن في اول مره تعرضت له، اول حاجه لاحظتها ان الجيت هاب ريبو كانت لسه متكريته حالا، يعني ما كمّلتش كام ساعة. في مرّة تانية كانت مكرّيتها بقى لها أسبوع، مرّة تالتة كانت شهر، عمرك ما هتلاقيها أقصى من كده. تاني حاجة الكود غريب شوية، الstructure والarchitecture بتاعه. الأغرب بقى إني أول مرّة عملت فيها clone للproject وجيت أعمل له run، وكانت الميزة إن أنا شغّال بالMac book. ميزة الMac OS إن ما فيش حاجة بتطلب صلاحية إلا لازم تطلع لك prompt في وشّك إنك تaccept الكلام ده. ساعتها استغربت من كمية الpermissions والصلاحيات والprivileges اللي الكود ده عايز ياخدها على اللابتوب بتاعي. هنا بصراحة خدت وقفة مع نفسي وعملت stop للكود بسرعة، ومسحت كل حاجة وشغلت الأنتي فيروس واتأكدت إن كل حاجة تمام، وبدأت أتشيك شوية البروفايلز اللي موجودة أو الشخص اللي كان باعت لي ده. البروفايل يبان إن هو منسق ومنمق جدا، والشخص ده عنده سابقة أعمال وفعلا شغال في الشركة ديت، ولكن مع الوقت بتكتشف إن الشركة ديت ملهاش وجود. وبعد فترة بلاقي إن الأكونت اتقفل. الموضوع ده بدأ معايا من 2021 لحد النهاردة، كان بيتكرر طول الوقت. لسه آخرهم كان موقف شبيه مماثل حصل تمامًا. عادةً بالاقي الشركات دي كلها شغالة في الweb 3 والblock chain، يعني ودي مفارقة عجيبة إن كلهم شغالين في نفس المجال. كل مرة بالاقي في إتقان أكبر، ساعات البروفايلات مضبوطة أكتر، ساعات الشركة فعلًا ليها page وverified على LinkedIn وكل الكلام ده. بقيت باعمل إيه عشان أقفش الشركات ديّة؟ بارفض جدًا إن أنا أشغّل الكود عندي offline، وباطلب إن لو في technical assessment إن أنا يتبعت لي requirement بتاعته وإن أنا أنفذه، وارفع أنا الكود بتاعي على الGitHub الخاص بيّا وابعت اللينك. بنسبة 100% بالاقي رفض، واخر مره رديت على الrecruiter اللي بعت لي وقلت له I don't work with scammers، وفي ساعتها لقيت البلوك معمول. فخلي بالكم.